لا فيزا لا passeport، تحويسة في البابور. يا vas-y روح قبالة، ça va chauffer اليوم الهبالة. l'artiste راهو في حالة، راهو قاطع راهو حراقة. les kamikazes تاع البابور، رانا رايحين في ال hors-bord. vas-y قلع allez sans retour، بدات الخلعة راهو جاك l'essence. هاجو الحراقة اليوم la souffrance، كونك هاني هادي caméra cachée. جدو حسن هو اللي وصاني، هادي كاميرا فيها بزاف المعاني. حراقة واعرة علاش تعاني، ريح معنا في بلادك ماشي براني. لا فيزا لا passeport، تحويسة في البابور. في ال danger راك الدور، تحويسة في البابور. ضيفة حلقة اليوم الفنانة عبلة، جاتنا من عنابة، بصح هي حفيدة الفنان القدير محمد الباجي. نخليكم تشوفوا. مساء الانوار، مرحبا بكم في تحويسه في بابور. اليوم معنا deux stars اللي تحبوهم. eh oui، جات من عنابه وهي تاني c'est la petite-fille تاع المرحوم الباجي، عبله دزيريه. مرحبا بك. عايشك بك. Merci d'être venue de عنابه jusqu'à Alger، كيف في وسط البحر. عايشك. J'espère que هذه القعدة عجبتك. ان شاء الله يدومها ربي. ان شاء الله عبله. مع الوجوه الكريمة اللي معنا، c'est un plaisir à moi. Merci, en compagnie de AB. صباح الخير عليكم. مرحبا بك encore une fois. لاباس بخير الحمد لله. الله ينورك. Voilà، نقدم تحياتي ليك العبله والخاوتنا اللي راهم هنايا. نقول لكم vraiment plateau شباب en pleine mer، هكذا زيدوا كثرنا. صحتكم صحتكم الموجات. À nos côtés deux témoins اللي عاشوا واحد اللحظة يعني خطيرة بزاف. اليوم حنهضروا على le sujet تاع الحرقة. مرحبا بكم مروان، احمد، عبله. واش تقولي déjà على هذا ال sujet؟ Bon، personnellement je suis contre. انا واحدة من الناس ضد الشيء هذا، parce que الحرقة c'est pas une solution. كاين حلول اكثر معناها ايجابية اكثر من la solution هذه. Je suis contre. انا قبل ما يخمم باش يحرق يخمم في les parents تاعو، في والديه، في امه، في حياته هو في حد ذاته. كيما قادر ينجى كيما قادر يموت، معناها ما عندها حتى معنى. انا pour moi ما عندها حتى معنى. المفروض انه يحاول كيفاش يدير يوصل بطريقة اكثر سلبية معناها سلمية من الطريقة اللي قاعد يفكر. بالك حتقصدينا شويه، تعطينا بالك هكا حلول ولا des conseils؟ والله دوك معظم les jeunes ما يحبوش يتعبوا، يحبوا tout ce qui est prêt. معناها ينوض، bon ربي انت خلقك باش تكون انت في الطبقة الكادحه، والاخر ربي خلقه باش يكون في الطبقة العالية bourgeoisie. Donc il fallait pas انت قبل ما تشوف اللي فوق منك شوف اللي تحت منك. ومش معناها اللي راهم في l'Europe وكلهم عايشين la belle vie، معظمهم عايشين فما في la misère. Je préfère ناكل خبز وما في بلادي وما راش نقعد نتمرمد في بلدان الناس. Ça n'a rien à voir، ما عندها حتى معنى. انا نقول له هذوما اللي يخموا بالتفكير هذا، حاولوا انكم تخدموا حاجه. معناها عندنا في بلادنا عندنا ثروات، عندنا حلول ملاحه، كاين العمل. انتم حاولوا تلقاو، حاولوا تحوسوا تلقاو. ومش معناها اذا كان الراتب قليل معناها مش تعيش. ربي كاتب لك بالقليل بالقليل دير الحاجة الكبيرة. حاول بالعقل، حاولوا تخدموا حاجة بش حاجة بحاجة بحاجه. ما كانش حاجة تتبنى في ساعة من زمان، مستحيل. عبله ابي، حنسمعوا le témoignage تاع مروان. حياتي كاع وانا نحرق، 12 حرقه. 12 حرقه؟ 12 حرقه، puis بزاف خو. ركبت في فلوكه، تخبيت في conteneur، طلعت في بابور، بابور كاع نعرفهم. يا خو نسقسيك، انا pour moi ماكش ضان باللي 12 مرة وانت تسلك، بالك ربي سبحانه يعطيك انذار شغل ويسلكك plusieurs fois. راكي مشوكيه. شوكاني واش قاعد يهضر. بالك انت كي في اسبانيا، نوم روحي في الطاليان، نوم روحي على بالي بلا. بالك ربي سبحانه ماكش داير في بالك تقول ربي استرني une fois، deux fois، trois fois، بالك المرة الجاية شغل ربي ويقول لك يا عبدي هذه مانيش كاتبها لك وراني نسترك، على ما تحمدش ربي تريح في بلادك. Raison de plus، انت قاعد تقول خسرت 7 ملايين و7 ملايين، 12 حرقه، قداش من مليون خسرتها؟ هذوك الصوارد اللي خسرتيهم في الحرقة مش قادر تحل بهم la moindre des choses. اقل شيء هم كاينين des jeunes حالين des kiosques، يخدموا في les kiosques وتاكل وتشرب. ولا غالب، هذه هي الدنيا، كل واحد كيفاش. لا تاكل وتشرب. لا سامحني. كاين فيلسوف يقول لهم: اريد في حياتي فتاة ضحوك، رغيف خبز وفتاه ضحوك. تعيش حياتك بالقليل خير ما تعيش بالحاجة الكبيرة وانت في ال risque في حياتك، ما عندها حتى معنى. جوزيفين. ولا ربي ما كتب لك جوزيفين حتى خلقها انت من السماء، ولا ربي داير لك سبب باش ما تلحقش. صاحبي يستنى فيا، خدمة كاينه، مرا كاينه، نخلص. صاحبك الحق، انت ما تلحقش. الليل النهار. ça n'a rien à voir. انت على بالك تلحق، اكل لحقتي ولحقتي جوزيفين. قلتي لي. لا، انت parce que ربي 12 مرة ما سببها لكش ما توصلش. اكي وصلتي ولقيتي جوزيفين، سامحني مع كل احتراماتي لك، وصلتي ولقيتي جوزيفين، متاكد انك راح تلقى السعاده؟ متاكد ان امك راح تقعد مرتاحه؟ راح تحط راسك وانت مرتاحه؟ ولا تروح على حبيت تروح للخارج، حط على فيزا كيما انت كيما الناس، قانوني. عاوني. بالاقل ما تديهاش مره. ديري لنا فيزا. ثانيه، ثالث، دير فيزا. عندك معارف انت. لا حول ولا قوة الا بالله. تسمى انت في راسك l'Europe وخلا. هاي في راسي، في راسي. معليش. حب حب امستردام. مروان. حب جنيف. احمد، حنعملوا شويه، عندنا فاصل اشهاري، بعدين نسمعوا الاغنية تاع ابي اللي غنى على الحرقه. OK، فاصل موسيقي بعدين، restez branchés، on revient juste après ça. في البابور. عبلة، اسمعي الغنية تاع ابي، بصح الصح راهو جاي. معليش، نهضر معايا، نهضر معاك. ما تهضرش معايا. تماك تيبس في راسك. انا نهضر معاه، انت ريحنا. انا رحت شو نهضر معاهم بعد ساعه. حبوا يروحوا، قال له l'essence. صلي على النبي، صلي على النبي، صلي على النبي. واش راكم حابين؟ وين يروح؟ وين يروح؟ مهبول انت في راسك، انت مخك normal؟ لا، يوم احنا وين نروح انا؟ mais il faut celui-là. انا كي عيطتي لي يومين وانا نخطط انا وصاحبي. انا ما عندي. خاطر تسمع، انا عندي ولادي يستنوا خفتي فيا. جوعك عندي. لا، ما نجوش، يما عندي ولادي يستنوا فيا. واش بك؟ متفق مع روحك؟ ça va pas la tête. تسمى انت ما حبيتش دير لنا وجه. لا، يفهم. نرجع لاولادي وندير لك انا الفيزا. هاي قالت لك دير لك فيزا. مهبول انت في مخك، راح دير لنا كريم. وش اصلا واش عندك في sac à dos خو؟ عندي والو، غير ريح انت. ريح خو. انا رجال قيمه، انا رجال قيمه. عطينيك رجال وانتم تكرهونا احنا. والله غير صح، ريحوا. ولا نكرهوك، بالعكس نحبوكم، بالعكس نحبوكم. كون جينا نكرهوكم نقول لكم روحوا حرقوا باش تموتوا. عندك تما. مش هذا. تشرب الماء. واش راح دير بها l'essence؟ شوف، نهضر معاك خويا لازيد، هضرنا معاك بالعقليه ما حبيتش تفهم. يا كاش حاجة واحد. صح، شوف، نهضر معاك، بابور يسوى 3 مليار هكذا، هادو ما حيخسروا معاك والو، تاخذ برايي دينار. l'essence خويا، علاش l'essence؟ ما فهمتش واش دير ب l'essence. نهضر معاك، نهضر معاك، نهضروا بالسلامه. اسمع، عندنا اولادنا، ربي يعيشك، والله عندي اولادي انا، اقسم بالله انا عندي. لا، ما نروحش اخويا، نروح لداري. على نروح لاسبانيا؟ لا، يوصلني انا لداري، روح احرق على روحك. مادام مخك مغلوق ما في حد شيء، وصلني لداري انا وربي يسهل لك، احرق على روحك. انا وصلوني اسبانيا. لا، علاه نوصلك انا لاسبانيا؟ محتم عليا انت؟ mais ça va pas، مهبول في راسك انت. مهبول، عندي مهبول صغير في راسي، راني مربيه هنا. نقز، روح نقز في البحر، انتحر. انتم ما نقزوا، انا والله. انتحر، على ننتحروا احنا مازلنا حابين نعيش، على ننتحروا؟ روح انت انتحر. انتحر. اي حاب تنتحر، هذاك تسويسيدي، قاعد تسويسيدي، تفيق مع راسك قاعد دير. نروح لاسبانيا. اسمع، démarrer ولا ما ديماريش؟ ولا ونسى انسى ولا يصدموا رجال عمك يتخباو ولا كيف؟ تشبك ديها وراها. معليش، نهضروا بالعقل. ما تهضرش. نتفاهموا. ما تهضرش. ريح. نتفاهموا. نتفاهموا بالعقل. نتفاهموا. ريح خو. نتفاهموا. ريح خو، ريح خو. ريح ريح ريح. قلت لك ندير لك الفيزا، ما تسمعش. صح. نعاونك انا ندير الفيزا واقعد عاقل. ما ما ديرش فيا ثقه. ما درتش فيك. واش نعطيك باش دير فيا ثقه؟ نروح لاسبانيا ندير فيك ثقه. لا، دوكا ما نروحوش لاسبانيا، انا عندي ولادي، انا مخليه بنتي مريضه، انا جيت كي عيطت لي sinon ما نجيش. عاودي رجعك. ما نروحش انا لاسبانيا، السوايع نكون في عنابه، انا نكمل ونرجع لعنابه. من اسبانيا يدخل عنابه. وعلاه ندخل من اسبانيا لعنابه؟ عباك الدنيا حشيش. تمسخر انت، تفيق مع روحك واش قاعد تهدر. ويدور. خويا العزيز، ما نزيدوش نلقاو occasion كيما هذه يا بابور. لا، l'occasion على ظهرنا احنا، اقعد برك، l'occasion على ظهرنا احنا. تفيق مع روحك، ça va pas la tête. كان الارض وقفت، وش بيك؟ قسما بربي ما راك رايح. والله. قسما بربي ما كم رايحين. قسما بالله غير جمعه انا. نروحوا معاكم، عندنا حصه، برنامج. démarrer ولا ما ديماريش؟ تباك تتلح ليا، بالك تمسني، بالك تمسني. عليكم فيكم الخير. علاش ديري؟ نوض البابور. نحيدك اجري. راه ال brique. اعطيني بركه، اعطيني، اعطيني بركه، مهبول انت في راسك. ما نمتش. عنده briquet، عنده briquet، حبيتو. نوض البابور حبيبي، نوض البابور، نوض ولا ما تنوضش؟ على بالي. نوض ولا ما تنوضش؟ نوض ولا ما تنوضش؟ ما نغلقش. ديروا حاجة. والله ما نغلق. ها ها ها، نوض الباب. هاي تعيط la police. la police، اسمعوا la police. صلي على قديم ولك، هاي هاي، صلي على قديم. هربونا. هاي ال briquet. ارى ال briquet، ارى ال briquet. شعله. ما تنوضش. شعله. ما تنوضش. شعله. Très bien. واحد ما يهبط. Très bien. ما عندك ما دير، روح ريح خو. Démarrer. هاي démarrer ال four، démarrer ال four. عاود ادخل الجزائر، عاود ادخل. ديروا حاجه. مدام ساعتين نجي معاك. ما نروحش حتى البلاصه، مهبول. علاش؟ ما نروحش انا. اسبانيا قريبه عنا. ما نروحش، ما نروحش. عندنا الغرب. ما نروحش. يحط عادي. والله ما نروح- تجوعك. ما نروحش. عندنا تمر. ما نروحش. عندنا تمر. كل انت تمر، نقص في البحر وكل تمر. ما نروحش انا. يحطنا في. ما نروحش انا. انت مهبول، انت انسان مختل، مهبول في راسك. ستين انت. مهبول في راسك. نحسدك. سادين. نحسدك على المنكر. سادين. نحسدك على المنكر، مهبول انت. ساد انت يا. ايه دقيقة، روحوا لمالطا، روحوا لمالطا، ما نروحش اسبانيا. مالطا قريبه. واش بيك تبكي يا عبله؟ واش بيك؟ ارحم ما بابا. روح حتى البلاصه مهبل، انت تعاند فيهم، انت تحت. شعبي وش بيك؟ والله غنعطوا لك 1000 اورو. واش يدير ميت في يد؟ درك تضربي فيها تحويسه المالطا. خليها عندك ال 1000 اورو تاعك. بعتها. بعتها. ارحم الشيخ. مدام، نقول لك حاجه، شوفي نقول لك. ما تخفيهم. تحبي ولا تكرهي، هم دايرين في راسهم. لا، ما ودايرين. يروحش، ما يروحش. ما نروحوش. ما يروحش. ما نروحوش، وش روح بيك؟ المالطا، روح. والله ما شوف. قولي روح. لا، ما نروحش انا، ما نروح. Démarrer. اي ما نروحش. Démarrer، démarrer. ما نروحش. بلا passeport، بلا passeport. انت مهبوله، وش نحسدك؟ نحسدك على المنكر. فيق، شبيك؟ جيب لا فيق Passeport. مع روحك، افطن. نفطن نو. بلا passeport madame، جي معنا عاود يجيب. ما نروحش، علاه نروح بلا passeport؟ شوفي انا عندي Donc. واحد نقعد. يعرفوك. كي نحب نخرج بلا ما نحرق، مش ني حابة نخرج، نقعد هنا انا في بلادي. لا، ما نروحش نشوف ولادي، ما نشوفش les dauphins، نشوف ولادي انا. عطيني وراها. جي معايا. والله غير انت. عندي ولادي، نقعد مع بلادي. ها تشوف، ها ها ها. عندي تاع المروك. واش يعطيك؟ واش يعطيك؟ عندي تاع المروك، هاي ليك. ابي واش يعطيك؟ آه يا عبلة، ما هذه إلا الكاميرا المخفية، تحويسة في بابور. درك نوصلوك العنابة. تحويسة في البابور، تحويسة في البابور. واش تقول عبلة اللي fans؟ واش تقول الناس اللي حابين يحرقوا الكاميرا تاعك؟ ما ننصحهمش، باختصار ما ننصحهمش. الحرقة c'est pas une solution. Essaye de faire le mieux, essaye de battre. معناها باش يوصل الواحد لازم يكون مثابر، لازم يكون عنده الصبر. ما كانش حاجة بالساهل، ما كانش اللي يوصل بالساهل. ما يغركش الانسان اللي تشوفه تقول هذاك. عاد كاين ناس عندهم مليارات وعايشين، معناها يبانوا لك عايشين في احسن مستوى، بصح هما le fond تاعهم هم في تعاسة ما يعلم بها غير ربي سبحانه. Donc الانسان لازم يكون صبور، يكون مقتنع، تكون عنده القناعة في الحياه، واللي رزقك به ربي هذاك هو. وقل ما يصيبنا الا ما كتب الله لنا، الشيء اللي كتبه ربي هذاك هو. خاوتي اللي معايا كل، صحة رمضانكم وصحة رمضان كل الجمهور اللي قاعد يتفرج علينا. أما أنتم مشاهدينا الأفاضل، لا تنسوا غدا في نفس التوقيت وعلى نفس القناة دزاير تيفي وضيف الحلقة الشاب منير. تحويسة في البابور. صحة رمضانكم وإن شاء الله نعرفكم. يبارك.